ذن الزوج طيرة وفحل، طيرة صفراوية وفحل شكري. هاي طيرة حمرة بغدادية وفحلها شكري. عيون الجاريات. ذن طيرة وفحل حفاي، وهذا بنهن. ثاني طيرة فحل، فحل شكري بخاري، وهاي طيرة حمراء طوبانية كلهم كلشات. ثاني طيرة فحل، هذا فحل وهاي طيرة والجهون بيض، وهذا بنهن، هذا بنهن. ثاني طيرة فحل، هذا فحل زيراوي، هذا الطيرة.